هل نزول الاسعار بتاعه البيوت بشكل كبير جدا في الولايات المتحده الامريكيه ده حاجه كويسه؟ هتبقى فرصه حلوه للناس ان هي تدخل تشتري والحياه تبقى لطيفه، ولا الموضوع بيبقى عامل ازاي؟ طبعا ان السوق يعمل تصحيح وتنزل الاسعار شويه فالناس تقدر تشتري وكده بتبقى موضوع حلو، ولكن النزول الكبير اللي ممكن يحصل ده هو الكارثه الحقيقيه. ده يدل ان الوضع الاقتصادي سيء جدا. لما يكون في نزول كبير جدا للاسعار في الحاله ديت بتلاقي الناس عند وقت معين بيبقوا خايفين حتى يشتروا. لو السعر نزل بشكل كبير جدا، الكلام ده حصل ايام الكوفيد، كل حاجه نزلت بشكل كبير جدا ولكن الناس كانت عاسوه عن الشراء لغايه لما نزلت معدلات الفايده بشكل كبير، الناس بدات تشتري وبدا يبقى في ضغط على السوق في الوقت دوت. لكن نزول الاسعار الكبير ده خطر، ده بيدل ان الاقتصاد في وضع متأزم جدا وبيبقى فيه مشاكل اكتر على كل الناس. الناس بتفقد وظائفها والاقتصاد بينهار والناس بتبقى مش لاقيه تاكل. الموضوع ده مش حاجه كويسه، كلنا خايفين انه يحصل، كلنا مش عايزينه يحصل. الوضع الاقتصادي الامريكي مهم جدا للعالم كله مش بس لامريكا. يعني الناس اللي بره امريكا اللي بتقول كويس ان ده بيحصل في امريكا، الناس دي عندها مشكله، لان لو الاقتصاد الامريكي اتهز هزه كبيره اكتر من كده كل العالم هيتأثر بيه. احنا شايفين ان في دول كتيرة العملة بتاعتها نزلت بشكل كبير واتأثرت بشكل كبير وبقى عندهم تضخم كبير جدا بسبب اللي حصل في الاقتصاد الامريكي في السنوات اللي فاتت. فما بالك لو حصل مشكلة اكتر من كده، تخيل الوضع عندهم هيبقى عامل ازاي. فاحنا بنتمنى ان تحصل حل للمشاكل ديت، ان الاداره الامريكيه تلتفت للمشاكل ديت وتعيرها بعض الاهتمام عشان الدنيا ترجع تشتغل تاني، عشان الدنيا تتحرك تاني. معدلات الفايدة ده مشكلة كبيرة، الرئيس دونالد ترامب بيحاول ان هو ينزلها، لكن هي معدلات الفايدة مش كل حاجة. الناس اللي بتفقد وظائفها دي مشكلة كبيرة. يعني في ناس بتقول طب ما ممكن واحد يشتغل شغلانتين وثلاثة وان هو يعوض. في شغل بسيط، الشغل البسيط دوت بيبقى متعب وبيعمل بعض الفلوس وناس بتعمله وبيبقى كويس وده حلو. ولكن اللي شغال في وظيفة مثلا حكومية كبيرة او في وضع كبير وبيعمل مرتبات كويسة، لما يفقد شغله حتى لو اشتغل 3 شغلانات مش هيكفي المصاريف اللي هو المفروض يدفعها. يعني هتلاقي عنده مثلا بيت بيدفع فيه 7 أو 8,000 دولار في الشهر، هتلاقي عنده اقساط عربيات، هتلاقي عنده قصص كتيرة تانية غير الكريدت كارد بتاعه والكلام ده. الموضوع اكبر من كده بكتير. فالناس ديت على فكرة في كتير منهم بيخشوا في مشاكل كبيرة، ممكن تلاقي منهم بكل سهولة حد من المشردين في الشارع. ربنا يستر وربنا يسلم الجميع. تحياتي الجميع لؤي العاصي من نيوجيرسي، مع السلامة.